خطرت ببالي فكرة. لين لين غايز، تعوا تعوا لقلكم، تعوا تعوا احذروا شو خطرت ببالي فكرة. نعمل مقلب بخالد انه على اساس غيث ضاع، ايش رايكم؟ موافقين؟ استنوا طلعوا بس استني استني شوي، لا بس غيث بده يتخبى وانت كمان بتسوي حالك عم بتدوري، ها بدك تمثلي كويس. طلعي خالد هنيك عم يلعب ما له خبر انه على اساس كنا عم نلعب وفجأة خالد غيث اختفى. وين نخبيه؟ وين نخبيه؟ غيث غيث لك طلع، تعا تعا لقلك لك تعا، وين وين نخبيك غيوسة؟ طلع ما بصير تطلع، ها تعا لقلك لك تعا طلع، ايش رايك تخبى ورا هي، بس ما بصير تطلع، ها خليك بمحلك هون. انا كرسي قبل ما يجي خالد لانه إيه خلص خليه يتخبى، بس المهم ما يبين، ها ما يحس علينا. على السريع قوام لينو، يلا لين لين روحي روحي هنيك تخبي، لا خبي لهنيك، لا لك لا هيك لك مو هيك، بدك تطلع لفوق لفوق، طلع تشطح على الكرسي هيك. غيث غيث تعال قال لك ايوه هيك، ايه ايه هيك تشطح على الكرسي ولا تتحرك. يلا ننمقلبه لخالد. خالد وينه لسه؟ خالد صار وين صار خالد؟ دقيقة تعا امشي نروح لعنده ونعمل حالنا مرعوبين انه وينه خالد، بس ما بدنا نحسسه، هون ما بدنا نضحك. يلا غيث عم بيتناوق من هون. خبى يلا. يلا خالد وينه غيث؟ مو كان معك؟ وينه غيث؟ غيث وينه؟ هلا كان هون، وينه؟ طلع عليه قوام، طلع عليه شعوينه. يوه سك لك تعا تعا خالد طلع هون، طلع هون ليقوم هون متخبي. وين كان؟ وين كان عم يلعب؟ كان هنيك. وين يعني غيث؟ يلا يلا قوام قوام، لين دوري على خالد. وين غيث؟ دوري على غيث مو خالد. لك دوري على غيث. يا منيح ما كان قدامي كان كشفنا. ياي لين، ياي يا حرام عم دور على غيث. طلعوا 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 عم دور على غيث. ياي يا حرام هلك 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 خالد هلك هو عم دور. ياي نقول له، نقول له لين، نقول له زعلتي عليه؟ خليه خليه يدور كمان. يا وين اختفى خالد؟ ياي لك انت بدك تسوي حالك عم تدوري عليه مشان ما يحس. يلا قوام انا عم بسوي حالي انه على اساس عم بدور عليه. لك ياي غيث طلع ليشوفه خالد، غيث طلع. يا غيث طلع، قل له قل له تخبى. تخبى شافوا شيء؟ لك وينه؟ سوي حالك عم تدور. قوم قوم اجى خالد. وينه؟ قوم يا طلع عليه طلع هنيك شعر كود كود كود. تفشكل تفشكل يا حرام. يا نقول له عجب حاج. غيث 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 تعال تعال شوف بده يشوفك. تعال تعال ايه ايه بنقول له انه عم نعمل فيه مقلب. تعال تعال غيث. لين لين غيث غيث تعال اقول لك، تعال اقول لك. نقول له لخالد ايش رايك؟ لك انت شلون بتطلع بدون ما اقول لك اطلع؟ بركي شافك. زعلت على اخوي. زعلت عليه؟ ايه. غيث روح تخبى ورا بابا، قوام قوام مشان اذا اجى خالد. لين تعي وقفي قدام بابا مشان ما يشوف غيث. يلا ننفاجئه قوام، ننفاجئه ها. يلا خالد رايحة اصح له وجاي، انتو خليكن واقفين هيك. خالد تعا، ايش بك؟ ايش صار معك؟ ايش صار معك؟ لك تعا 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 لقلك تعا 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 طلع. لقيته عم نعمل فيك مقلب. فورا صرت تبكي؟ شو المقلب هذا؟ طلع دقات قلبي، صار لي ربع ساعة برقد يمين وشمال يمين وشمال. شلون هالمقلب حلو؟ لا ما حلو. ما حلو؟